بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الكرام. ربنا اجعلنا من خير الدعاة إلى محبتك وإلى تجنب الشرك إزاءك. أنت الواحد لا تقبل لا عونا ولا تحتاج إلى أي مخلوق وليس كمثلك شيء يا كريم، فنحن دائبون في تنزيهك وتسبيحك أبد الأباد يا ربنا، سواء كان في الدنيا أو أثناء الحياة البرزخية أو في جنة الخلد، فنحن دائما في تسبيح، وربما يسبق بعضنا تسبيح الملائكة الذين لا يعصون أمرك في شيء وهم دائما في إرضائك بالتمام. لك بني آدم والجن أعظمهم في إسخاطك وقلهم في إرضائك، فاجعلنا في مقدمة من أرضوك يا ربنا. والسلام.